جاهدة، شو رأيك إنه ما نأجل قصة الأوتيل أكثر من هيك؟ أنا صار لازم بلش إدارته بأسرع وقت. ضحكتني عاكف. سمعت إنه حدا قبض أجرته قبل ما يخلص الشغل اللي عليه؟ لا تستعجل كل هالقد، اسمع مني. لا بالعكس، نحن تأخرنا وكتير كمان. أنا شايف إني عملت اللي علي وزيادة، والدور عليكي هلأ إنك توفي بوعدك مثل ما اتفقنا لو سمحتي. هالشي من حقك لو إنه فعلا انتهى الموضوع. جوري لساتها تهديد بالنسبة لعمر. عم فكر لو بتكمل القصة يلي انت بلشت فيها ببولونيسكوي، يعني لو في دليل قاطع موجود عندك، مثلا تسجيل فيديو أو أي شيء هيك، المهمة بتكون انتهت. شو رأيك؟ انت شو مفكرتيني جاهدة؟ كيف بتتخيلي اني ممكن اتواطى وانزل لهيك مستوى؟ لا تاخذ القصة هيك عكيف، أنا وأنت في بيناتنا اتفاق، بس ينتهي تاخذ اللي اتفقنا عليه وأكثر. كل شيء مباح عندك جاهدة؟ ما رح أعملها، ولا بدي يكون جزء من هاللعبة الوسخة. حارات الزناقيل هي اللي فسدت أخلاقنا. يعني لو ما حضرتك كنت كتير عم تطلعي لفوق كنتي هلأ مرتاحة. مو هذا هو الكلب اللي ما ترك مصيبة وما ورطك فيها؟ مجد، شو عم تعمل؟ مجد تعال هون. مجد، ولا حصان الشطرنج؟ خلص لا تعمل شيء مجد، خلص. شو بدك؟ لك مجد شو عم تعمل؟ مو هذا السافل اللي نزع حياتك؟ لشو عم تعصبي علي؟ انبسطي، ما صار له شيء. عاكف بيك، انت منيح؟ عاكف، شو صاير فيك؟ في شاب مع جوري ضربني وهجم علي من غير ما أفهم شو السبب. انتي ليش كنتي مع توليب بالسيارة؟ هي شافتني بالطريق وأصرت إنها توصلني. سيلين، لك سيلين؟ كنت مفكرتك رح تعقل شوي بعد آخر لقاء إلنا، بس حسب اللي شايفته لساتك راكد ورا هالقصص. توليب، ممكن تخليني اشرح لك شو صار؟ ما عندي وقت ابدا، وخلي عشيقتك الصغيرة تهتم فيك. إذا بتحب تمرق على المستشفى تبعي، قلن إنك من طرفي ليعالجوك. استنى عاكف بيك، جبت قطن لحضرتك، يعني على الأقل. لا أعتذر منك. فيك هلأ تسوق سيارتك منيح؟ ولا أطلب لك تاكسي مشان تروح على المستشفى؟ هون قريبة كتير. ما في لزوم، أنا منيح. وأنا بكرر اعتذاري. أنسة جوري استني، في عندك وقت نحكي شوي؟ كيف هيك صار؟ جاهدة خانم ليش لحتى تطلب منك هيك شي؟ لتكون بتعرف انه انا وعمر منحب بعضنا. قلتي لي حب؟ والله قدام ثروة ضخمة مثل هي شو ممكن تكون قيمة حبكن جوري؟ يمكن معك حق. جاهدة خانم بتفضل توليب خانم تكون لعمر. أكيد معها حق. لحظة استني، بفهم منك إنه كان في شي بين توليب وعمر؟ وجاهدة بتعرف فيه؟ أنا لازم أروح على البيت، تأخرت كثير. بعتذر كمان مرة. جاهدة.